السلام عليكم، وياكم اخوكم حسن ماجد. اتمنى تشتركون بالقناة وتفعلون علامة الجرس، اما ما مشتركين فعلوا علامة الجرس فقط. تارا فارس نشرت عليها قبل كم شهر مقطع ب10 دقائق، بس المقطع انحذف. من حذفه بعد ما ادري، بلغوا عليه، يعني اكيد هي من طرفها وهي حاذفته. تعرف انت هسه بالامارات والشركة جوجل يعني صايرة بالامارات، فتقدر ايش تساوي. فبالنسبة لي طلعت هي خارج العراق واستهترت، هي بالعراق هم مستهترة، باربيل استهترت، دبي استهترت. بس احب اقول لك ترى انت مو عراقية والعراق كله يكرهك، واتمنى هسه القى واحد يحبك. فبالنسبة ذني الصور بس اريد اعرف شكو يعني ناشرتهن، شو تدورين؟ تدورين تشتهرين؟ فانت صرتي مشهورة، يعني ما يحتاج. العالم حبتك على شيء واحد ترى، فهو الشيء معروف، العالم كلها تعرفه. يا اخي يا اخي والقرآن غير الحرامات بشر. وين تريد توصلين؟ شو تحسين هسه انت نشرتي الصورة؟ شو تحسين بشرفكم؟ شو تحس؟ هسه يجي واحد يعلق يقول انت مضغوط من عنده. يا اخي ايش مضغوط؟ هي ايش بقت جسمها؟ ما تقول لي ايش بقت. يعني طبعا الانستغرام مالتها، شوف الصور اللي ناشرتهن. يا اخي والله والله فضيحة فضيحة، وما خايفة، بعين قوية بالصفحة الرسمية مالتها تنشرها. وين تريد توصلين؟ انت حرة، صحيح حرة، انت حرة بنفسك اكيد، بس تدعين انت عراقية، انت مو عراقية يا خالة، ترى انت مو عراقية. يعني فاهم كيف تدعين انت عراقية؟ هاي الصورة ناشرتها على الانستغرام، شوفوا قد حصلت، فاكيد هي عبالها العالم يحبوها. والله العظيم طبعا حرام حرام بالقرآن اكبر حرام. وقالت على كرار نوشي من القتل. هسه انتم من قتلتوا كرار نوشي على مود شعره وعلى مود جسمه وعلى مود لبسه. يا اخي شو عليكم بي؟ يعني هو وصل هيش مستوى؟ قل لي وصل هيش مستوى؟ هو مجرد شاب، والله العظيم صاحبه يقول يشتغل عماله حتى يروح بيه للمسرح، ويشتغل بالمسرح مجاني. يعني يحب يكون شخصيا نفسه، فاما شكله هذا الله خلقه هيك. بس بالنسبة لهاي ايش قاعدة تحس؟ يعني هاي ذاك ينقتل وهاي يبقى العارات. والله عمي مستحيل. فعلى العموم نشرت انا الموضوع القديم فحذفوه، فهذا الموضوع الجديد، وما اريد اطول الفيديو. فهو الصور يعني تتكلم، انا ما اتكلم. فوصلنا للختام، اتمنى تشتركون بالقناة وتفعلون علامة الجرس. فتارة يا فارة دا تحسين، بس قل لي دا تحسين بعت جسمك انت تدرين لو لا؟ بالشحاطة ما يشتروك. بس اريد اعرف يا عار بن عار اللي حيتزوجك وحياخذك، هاي بس اريد اعرفها. فتحياتي وياكم اخوكم حسن ماجد، واتمنى تشتركون بالقناة وعلى تضغطون على زر اللايك. اللي ما عجب الفيديو لا يضغط. اما بالنسبة اللي يقول انت مضغوط ما مضغوط من عندها بذاك الفيديو السابق، بس احب اقول لك على شنو مضغوط. انضغط من هيك نماذج انا، فانا كل لمصلحة العراق، حرامات هاي عراقية. تحياتي اخوكم حسن ماجد الصالحي.